وشلونهم بلابيس قلبي؟ فيديو جديد شرح أساسيات الهندسة العكسية، ونبلش بشرح معرفة دوال ودالات الشراء تطبيقات الأندرويد. راح يكون الشرح شوية طويل بس حتى ما ينحذف الفيديو من اليوتيوب. خلونا نجرب مثلا على تطبيق سكتش بوك، وندخل بالتطبيق ونشوف شنو يتطلب من شراءات، شلون نقدر نتعامل ويا هذا التطبيق بأبسط صورة بدون أي تعقيدات وأي. مثل ما تشوفون حبايبي هنا هاي الباقة البريميوم يتطلب شراء من عندنا. شلون نعدلها هسه؟ نروح على تطبيق MT Manager، التطبيق هذا ونروح هسه على 3 نقاط وبعدها على Extract APK. نحصل أول تطبيق نسوي له استخراج APK، طلع عندنا التطبيق على هيئة APKS، نحوله إلى APK ونشيل من عنده التوقيع وبعدها ندخل للتطبيق نفسه نسوي له فيو. حبايبي هاي نسميها كلاسات أو دكسات، هنا الحل والربط بالشراء. نضغط على الكلاس ونسوي تحديد الكل وبعدها على اوكي. هسه نروح على السيرش اخر وحده نبحث. هنا الدوال لازم انت من عندك شوية تجتهد، يعني لا تعتمد على الدوال اللي راح اجربه هنا على التطبيقات. اغلب التطبيقات هي تستعمل نفس اسم الباقة الموجودة على التطبيق. هسه هنا نكتب مثلا بريميوم بدون ما تحدد هاي، اذا حصلتها محددة الغي تحديدها ونضغط على اوكي. هسه موجود عندنا دالتين، اذا بحثنا على الثانية ونضغط على سيرش راح تطلع عندنا هواي امور احنا ما نتعب حالنا نظل ندور. هنا هذه واضحة انه الدوال هنا أنا ما لها اي علاقة بالشراء، فنرجع نضغط على اول وحدة ندخل على اخر وحدة. طبعا انا اعرفه هاي دالة الشراء، بس هسه مثلا انا ما اعرفه. اذا دخلنا على اول وحدة يا حبايبي لا ماكو اي دالة شراء، يعني ما لها اي علاقة هنا بدالة الشراء. ندخل على الثانية هنا كذلك نفس الموضوع. ندخل على ثالث وحدة هنا يا حبايبي، هنا ثالث وحدة ماكو اي تفعيلة بالموضوع. فندخل على الرابعة واللي هي الها علاقة بالشراء. هنا جايتنا الاف الاي اف اي كواي زت وجواها الاند موثود. الاند موثود حبايبي اللي هي نهاية الدالة، تحت الدالة ماكو اي تفعيلة، ماكو اي شيء يتعلق بالتفعيلة. يعني مثلا عندنا هسه هاي دالة الشراء لها علاقة من اللي اند موثود هذه اللي جواها لحد نهاية الدالة هذه، ماكو اي شيء جوا يخص الدالة فوق. هسه نرجع هنا تفعيلتنا مشبعها بصفر، احنا نخلي واحد بدال الصفر ونسوي حفظ. نرجع نسوي سيف ونحط توقيع وبعد على اوكي. نرجع يطلع لنا هذا الملف. هذا الملف حبايبي اغلبكم ما تعرفونه، هذا خاف انه خطأت بالتعديل فترجع تضغط عليه وتضغط على هذه الكلمة راح يروح يلغي كل التعديلات اللي عدلتها، يرجع التطبيق شنو اصلي. نضغط على اوكي. هسه من ندخل على الباقة نشوف الباقة مفعل عندنا، البريميوم مفعل. اكو تطبيقات حبايبي يعني جدا جدا سهلة، لكن هو يحتاج شنو؟ بس اجتهاد قليل من عندك. فانت لا تعتمد اعتماد كلي لهذا الفيديو. الدوال لازم انت من عندك تخترعها، انت من عندك لازم تجتهد. وهسه نروح نجرب بتطبيق ثاني. نجرب هسه بتطبيق كين ماستر. التطبيق هذا هم بباقة سنوية وشهرية، فاحنا راح نخليها التعديل هذا مدة الحياة. شلون؟ نروح على MT مانجر نفس ما قلت لكم، نضغط على 3 نقاط وبعدها نستخرج ال APK ونحول ال APKS إلى APK. ندخل نضغط على View، نحدد كل الكلاسات ونروح على السيرش
نبحث هالمرة بدال البريميوم مثلا نبحث is subscribe. يعني حتى لو تكتب بس كلمة واحدة راح تطلع لك كل الدوال. نبحث لجوا هذه كل الأكواد احنا ما نحتاجها. اللي نحتاجها يا حبايبي اللي هي is subscribe. نضغط عليها البوصلة. هاي الدالة ما راح تفيدنا، ما أتوقع تفيدنا. نرجع نضغط على ثاني وحدة. نضغط على البوصلة اللي فوق وبعدها ننزل لجوا نبحث. لابد وأن تعرف شوية بالإنجليزي ولو شي قليل حتى تفيدك ما تضيعك. هسه هاي عندنا دالة الشراء حبايبي الإس سبسكرايب. احنا هنا شنو نسوي؟ نضغط على البوصلة ضغطة مطول على نفس الدالة ونسوي حذف للدالة. بدال الصفر نشبعها بواحد. سوي حفظ. نسوي توقيع وبعد على اوكي ونشوف تفعل الاشتراك. هسه تفعل عندنا البريميوم مثل ما تشوفون مستخدم مميز بالبريميوم. كل الميزات مفتوحة يعني فتشي كلش سهل وما يحتاج لأي تعقيد. انت اللي عليك بس تتعلم الأساسيات والباقي هو كله اجتهاد شخصي حبايبي. هسه نجرب على تطبيق غيره. مثلا هذا التطبيق نسوي له تثبيت. اكو دوال احيانا تكون بدال الخوارزميات تكون نصوص، فانت لازم تكون شوية عقلك مفتوح ويشتغل وتركز. هذا نفس الحالة باشتراك. هسه شلون نفعله حبايبي؟ نروح على امتي مانجر. ندخل بامتي مانجر وكالعادة على 3 خطوط. نروح على اي بي كي نحوله من اي بي كي اس الى الاي بي كي. نشيل التوقع دائما تكون هذا فعله فاحنا نشيلها. نضغط على اوكي وبعدها على فيو حدد كل الكلاسات وبعدها اوكي نروح للبحث. هسه نكتب مثلا is subscribe. نضغط اوكي بعدها على سيرش نضغط على اول وحدة. هنا نجي ندور وين دالة، وين دالة الشراء؟ ماكو هنا. لا والله هذه حبايب هاي دالة الشراء. مثلا هنا يقول لك نو سبسكرايب وهنا مفعل الدالة على شكل نصوص وليس خوارزميات. التفعيلة البي 2 وي البي 2. عرفت شلون؟ بدال النو نكتب لايف تايم. لايف تايم. ننزل لجولة التفعيلة الثانية بدال النو ونخلي يس. سوي حفظ ونفعل التوقيع. نرجع نسوي تثبيت. بعد ما عدلنا رأسا دزان على متجر بلاي راح انطحل ولو هو صغير وشغال على بعض التطبيقات. لكن ان شاء الله بالمقطع الثاني راح اسوي شرح كامل عن ازالة التحقق من الترخيص انه المفروض اللعبة ما يرجعنا المتجر بلاي. هسه نروح للاندرويد الماين فيست. نضغط على اول وحدة نكتب بالبحث بايرب ونسوي نيكست. هاي الدوال نشيلها نحددها من الاكتيفيتي. إلا اهم شي انه ما تشيلون هاي الدالة بس حتى ما تخربون هواي شغل عليكم. سوي له حذف. سوي بعد حذف نضغط على حفظ وهسه نثبت التطبيق مرة ثانية. هسه بعد ما دخلنا للتطبيق حبايبي شلنا الشراء اللي موجود كان هنا وهسه نجرب على صورة معينة.
قدامكم يا حلوين هاي البرو والبريميوم تفعلت عندنا بهذا التطبيق بدون أي مشاكل وكل الميزات مفتوحة. فأحيانا تكون الدالة على شكل خوارزميات وأحيانا تكون على شكل نصوص، فأنت لازم تكون شوية منتبه أصدقاء. وهسه راح نجرب على آخر تطبيق مثلا مذكراتي. راح نعدل هذا التطبيق حمات وراح يكون آخر تطبيق. بعض التطبيق تكون حمايتها قوية أو مشفرة، فأنت لازم شوية تشغل عقلك، لازم تخلي بالك وتعرف الأساسيات أهم شي. أما الباقي كله اجتهاد نفسي، ما يحتاج تعتمد دائما على الشروحات ونفس الدوال، لازم أنت من عندك تخترع هذه الأشياء. هسه هاي الباقة عندنا برو. هسه راح نعدل هذا التطبيق ونخلي كل الميزات مفتوحة. نروح هسه على امتي مانجر وبعدها على 3 خطوط والاي بي كي ونفس التكرار نسوي. احيانا من تستخرجه راح يستخرجه لك بصيغة اي بي كي بدون اي بي كي اس، راح يجيك اي بي كي كامل. نضغط على الفون وبعدها نضغط على هي تقتل التوقيع لكن القتل خفيف حتى يكون شغلنا مضمون. حتى إن ما قدرت تقدر تعدل عليه بسهولة وبدون أي مشاكل، بس حتى نخلي شغلنا مضمون وما تواجهنا أي مشاكل. هسه حبايبي نكتب واحدة من الدوال اللي هي باي، ننزل لجوا وهاي الدالة. اخوان اكو دوال واضحة، يعني ما يحتاج تشتت وتروح تفعل غير تفعيله. هسه مثلا هذا هنا مكتوب عندنا بارتشس باي، نضغط على سيرش وبعدها نروح على التفعيلة نفسيتها. هسه مكاننا صحيح بدون اي خربطة. احنا ما راح نعدل على هاي الدالة، لا، راح نروح نخلي المسافة بين الاتش والسهم وبعدها ننزل لجوا. تفعيلتنا بالباي 0، حلو، ماكو شي نقدر نعدل عليه غيره. فانتم هاي الدالة هي تكون دوال او دالات وهمية، مو تجي تعدل وماكو مشكلة. عدل اذا شفتها خطأ عدل على غيرها، ماكو اي مشكلة. بس هي مشبعة في حبايبي، هاي مشبعة بي، احنا نحذفها ونخلي الكونست ونشبعها بدال الفي بي. هسه نخرج ونسوي حفظ. اكو تطبيقات ما تحتاج وجع راس نهائيا لين دائما تكون حمايتها ضعيفة وبالتالي تعديلها يكون اسهل بدون اي تعقيد. وهسه ندخل للتطبيق ومثل ما تشوفون يا حبايبي تعديلنا صحيح بدون اي مشاكل، وحصلنا على جميع الميزات وانفتحت باقة البريميوم ووصلنا لآخر شرح حبايبي. قبلات لكم جميعا.